السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم عبد الرحمن عادل من قناة انزا بوكس. النهاردة هنتكلم عن حاجة جديدة كده اكتشفتها في موبايل سامسونج جالاكسي ايه 52 و 72. اي حد معاه الموبايلين دولت هتكون الميزة دي موجودة فيه. طبعا لما بتيجي مثلا تمسك الموبايل في اول مرة كده وبتستكشفه في المرة الاولى، تيجي مثلا لو انت هنا عايز تقفل الموبايل بتضغط كده على زرار القفل، بتلاقيه بيجيب لك بيكسبي مش بيقفل الموبايل. او انت مثلا مش عارف تعمل اعادة تشغيل للهاتف زي ما احنا شايفين كده. مرة تانية، لما هو الزرار مثلا اللي بيقفل الموبايل بتضغط عليه ضغطة طويلة بيكون المفروض يجيلك اعادة تشغيل او قفل الشاشة. هنا لا، بيحولك على بيكسبي على طول. فدي حاجة مزعجة جدا، وفي ناس ما بتكونش عارفة تتصرف المشكلة دي ازاي. بس قبل اي حاجة بقى، ما تنساش تعمل لايك للفيديو وتشترك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. وما تنساش اللايك عشان الفيديو ينتشر لكل الناس، وتشيره لكل الناس برضه عشان لو حد مش عارف المشكلة دي يحلها ازاي يكون عنده الطريقة بإذن الله. خلينا نخش على طول في الفيديو ونشوف هنحل الطريقة دي ازاي. بنيجي هنا عند الاعدادات، بنلاقي حاجة هنا اسمها الميزات المتقدمة زي ما احنا شايفين كده. وبنلاقي حاجة هنا برضو اسمها المفتاح الجانبي. طبعا زي ما احنا شايفين لما بنفتح المفتاح الجانبي بنلاقي هنا مثلا التشغيل السريع للكاميرا، فتح بيكسبي، فتح التطبيق. ده لما بتضغط مرتين على الزرار اللي هو ايه هنا، ده الزرار اللي هو قفل الشاشة، لما تيجي مثلا تضغط عليه مرتين كده بتلاقي ان هو فتح لك زرار الكاميرا. طب احنا مش عايزين دلوقتي زرار الكاميرا مثلا، ولا عايزين لما نضغط بالضغطة اللي احنا شفناها ديت يفتح لنا بيكسبي. عايزين نقفل الموبايل على طول، نيجي هنا زي ما احنا قلنا على الضبط، وبعد كده الميزات المتقدمة زي ما احنا شايفين كده، وبعد كده المفتاح الجانبي. وبنيجي هنا عند الضغط مع الاستمرار ديت، وبنضغط على قائمة إيقاف التشغيل. بدل ما هي تنبيه بيكسبي كده باللون الأزرق بنخليها قائمة إيقاف التشغيل بالشكل ده. وبعد كده بنرجع عادي بره خالص، وبنيجي كده نضغط ضغطة طويلة، بنلاقي هنا ان هو ظهر لك إيقاف التشغيل وإعادة التشغيل ووضع الطوارئ مع إيقاف التشغيل. طبعا هو هنا بيجي لك برضو هنا ضبط المفتاح الجانبي على طول. ممكن تضغط هنا لو انت عايز تغيرها وتخليها تنبيه بيكسبي تاني براحتك برضو، او تخليها قائمة ايقاف التشغيل زي ما احنا شايفين كده. برضو خليناها قائمة ايقاف التشغيل، ولما نرجع ضغطة مطولة هنلاقي اعادة تشغيل الهاتف. لو ضغطنا اعادة تشغيل هيرجع على طول، هيقفل الموبايل ويشغله تاني معاك. بس دي كانت حاجة سريعة كده لازاي تغير زرار بيكسبي وتخليه ايقاف او اعادة تشغيل الموبايل، لان في ناس كتير مش هتعرف تعمل الخاصيه ديت في موبايلات سامسونج اي 52 و 72، خصوصا الناس اللي هي لسه اول مره تتعامل مع موبايلات سامسونج. فما تنساش بقى تدعمنا باللايك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته، اشوفكم في فيديو جديد والى اللقاء.